انت بتقول انك حكيم مش عيان؟ لا عيان. عيان بايه؟ وانا مجنون اقول لك انا عيان بايه وحاسس بايه؟ ايه مالك؟ سنتي بتوجعك؟ فين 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 فين؟ انت بتدور على ايه هناك؟ سنتي هنا. بدور على الدواء. انت لازم لك واحد دكتور حالا. انت مش بتقول انك دكتور؟ ايوه صحيح. افتحي بقك. فين السنه دي؟ اولا انا مش شايف غير صفين لولي. انت يلزم لك واحد جواهرجي مش واحد حكيم. لا ارجوك، سنتي بتوجعني، شوف لي اي علاج حالا. اصلا انا بس مش حكيم اسنان. ايه؟ امال حكيم ايه؟ حكيم عيون افهم في العين، وافهم كمان في رموش العين. حكيم عيون افهم في العين، وافهم كمان في رموش العين. اعرف هواهم ساكن فين، واعرف دواهم يجي منين. قسيت كتير منهم وقريت كتير عنهم. اسمع يا دكتور، انا اعرف ان الالم يجي من عصب الضرس لما الواحد ياكل حاجه ساقعه. علشان تحرمي تاكلي جلاس وتدوبي في قلوب الناس. وعرفت منين؟ ما تعرفيش اني اقدر اقرا افكارك، ومن عينيكي اقدر اقولك كل اسرارك. حكيم روحاني حضرتك. طيب اقرالي اللي في قلبي واحكيلي عليه. اللي مكتوب فيه بيخوف مقدرش احكيه. بيخوف مين؟ بيخوفني. انت كل حاجة تحشر نفسك فيها حتى قلبي. يا ريتني صحيح اقدر اكشف قلبك واساله عن اللي في بالي. تساله عن ايه؟ عايز اعرف ان كان مشغول ولا خالي. شيء ما يهمك شيء. ما يهمنيش ازاي؟ طب ما تعيطش. عندي سؤال لو تسمحي اقدر اقولهولك. اوي. فيه يا ترى شخص يهمك شغلك ومشغول بقلبك؟ فيه يا ترى شخص يهمك شغلك ومشغول بقلبك؟ والشخص ده موجود هنا؟ يعني انت عارفة مش كده؟ والشخص ده شايفاه دلوقتي قدامك؟ بالطبع لا. زعلت مني ولا ايه؟ ابدا، هو حزعل منك ليه؟ دلوقتي بس صدقتك، خدعوني قلبي وعنيا، واللي انكتب جوا في قلبك اتري لغيري مش ليا، اتري لغيري مش ليا، مش
ليلى. من الهاتف الداعي؟ أقيس أراه؟ ماذا وقوفك والفتيان قد ساروا؟ ما كنت يا عم فيه. أين كنت إذن؟ في الدار حتى خلت من دارنا الدار. مكان من حطب جزل بساحتها أودى الرياح به والضيف والجار. ليلى انتظر قيس. ليلى ما وراء أبي؟ هذا ابن عمك ما في بيتهم نار. قيس ابن عمي عندنا. يا مرحبا يا مرحبا. قيس ابن عمي عندنا. يا مرحبا يا مرحبا. متعت ليلى بالحياة وبلغت الأرض. عفراء مولاتي تعالي نقضي حقا وجبا. خذي وعاء واملئيه لابن عمي حطبا. قضت لي حاجة عرضت ما ضرها. لو قضت لي القلب حاجاتي كم جئت ليلى بأسباب ملفقة. ما كان أكثر أسبابي وعلاتي. لك قلب فسأله
فأشكو وأنفجر، أشرح الشوق كله أم من الشوق يختصر. سجى الليل حتى هاج للشعر والهوى وما البيد إلا الليل والشعر والحب ملأت سماء قلبي عشقا وأرضا وحملت وحدي ذلك العشق يا رب ألم على أبيات ليلى ألم على أبيات ليلى بي الهوى وما غير أبياتي دليل ولا ركب وباتت خيامي خطوة من خيامها فلم يشفني منها جوار ولا قرب إذا طاف قلبي حولها جن شوقه كذلك يطفي الغلة الم
كان عهدي عندك في الهوى
لحظة هنية من غير عجود أو رهيب أن عيش فؤادي وعناية بجوي فيه الحبيب وديني صابر مهما هجرني وانشأ يجافي أخضع لأمره وديني صابر مهما هجرني وانشأ يجافي أخضع لأمره.
ازاي اعيش في الدنيا دي من غير ما يتهنى
البحر لم فتكم في البر فتوني بتبلم بعتكم بتبني بعتوني أنا كنت وردة في وستاني يا أطاف وسوني وكنت شمع جوه البيت طفيتوني أنا كنت وردة في وستاني ثاني أطفتوني وكنت شمعة جوه البيت طفيتوني لو